يلا بدا محمد. السلام عليكم. هايدي. ايها الجمهور الطنجاوي، كنبلغ السلام ديالي لهركوليس كلها من الصغار الى الكبار. هركوليس هي العمود الفقري ديال اتحاد طنجة. اللي كنطلب من طنجاوة اللي عمل فيك الشر عمل فيها الخير. اللي كنطلبوا من طنجاوة روح رياضية، روح رياضية، روح رياضية، ويعمل البال ديالو الى يماه كتسناه، الوالدة كتسناه، الوالدة كتسناه. واللي كنطلب من الجمهور الطنجاوي هو يكون بنظام، لا للشراب لا للشراب. طنجاوة كنعرف ناس كبار وقلبهم بياض وما كيعملوش في قلبهم. انا عايش 30 سنة مع طنجاوه وكنعرف طنجاوه. طنجاوه ناس مزيانين وما كيعملوش في قلبهم. وهادشي اللي عند تطوان هذا غير قالب صنعنا، هذا غير مصنوع، هاد الروبه هادي مصنوعة باش يريتلونا مع بعضنا. انا الاتحاد عندي في الدم وكنبغي الاتحاد اكثر من الجوج. واللي كنطلب من الجمهور الطنجاوي هو يكون حضاري حضاري حضاري، يكون ويبين المعنويات ديالو بالروح الرياضية باش يشوف فينا العالم احسن جمهور اتحاد طنجه. واتحاد طنجه عندي في الدم. واللي كنطلب من طنجاوه، واللي كنطلب من طنجاوه هما يكونوا ناس مزيانين وما يبينوش القباحه. oui محمد oui. طنجاوه وكنعرفهم ناس مزيان. والنهار هذاك العرس ديال الديربي، احسن ديربي اللي غيكون في المغرب، احسن ديربي، احسن ديربي. ونتلاقاو خوت ونتفرقوا خوت ونرجعوا عند الوالدين ديالنا بسلام. ونرجعوا عند الوالدين ديالنا بسلام. فكر في امك، فكر في الوالدة، فكر في الوالدة اللي غتخليها في الدار واللي غتبقى تسناك في ال campo وغترقب عليها وتقول بنيجه. هذيك هي الرحمة ديال الله اللي عند يكونوا طنجاوه، يكونوا ناس مزيانين وقلب بياض. عند طنجاوه كنعرفهم ناس مزيانين وقلبهم بياض. و viva هيركوليس، viva هيركوليس، viva هيركوليس، و viva ال curva loca. انا كنسلم على الجمهور التطواني، يجيو التطوانيين يكونوا ناس مزيانين، ما يكونوش ديك الهضرات العشوائيين، يعملوا الشعارات مزيونين ونكونوا مع بعضنا وتسالى الرياضة الكره، ويكون جمهور محب بحال الطنجاوي بحال التطواني. وكاملين ولاد هذا الراجل هذا، كاملين ولاد هذا الراجل هذا محمد السادس ديالنا، ربي يطول له في العمر. و viva الراية المغربية، و viva الراية المغربية، ما فيها لا طنجاوي ولا تطواني، من طنجه لكويرة كلشي مغاربة. viva محمد. viva الاتحاد، viva الكوليس، viva طنجاوة كل يوم من الصغار الى الكبار. viva. ربي يرحمنا الوالدين. فكر في الوالدة ايها الطنجاوي، فكر في الوالدة ايها الطنجاوي، فكر في الوالدة ايها التطواني. السلام عليكم.